مبدئيا ده كده الكسر الاولاني اللي هنشتغل عليه، وده الكسر التاني كانوا متمعجنين. بنبتدي نسخن بالبشبوري زي ما انتوا شايفين، سياخ حديد، مش سياخ حديد زي ما ممكن سلك النحاس تخين او اي سلك انت تقدر تشتغل بيه. ممكن تشتغل بالسلك اللي هو سلك الشبابيك عادي، بتقعد تسخنه بس يبقى بتتني حتة عكس التانية، بحيث انك انت تحطهم في الاكسدام زي ما انت شايف كده، بس بتقعد تبردهم وتلزقهم جامد في الاكسدام، بحيث ان هما ده يبقى عصب الاكسدام، عصب اللحام اللي انت بتشتغل عليه. زي ما انت شايف تقعد تسخن واحدة واحدة، ده كل واحدة بتسخن لوحدها وتلزقها في الاكسدام بعد ما تضمه على بعضه بالبشبوري اللي هو البشبوري العادي، او ممكن تولع ولع لو انت ما عندكش بشبوري، او على اي بوتاجاز وتسخنهم وتقعد تلزق اكسدامك بس، تقعد تلزقهم وترشقهم زي ما انت شايف كده. ده يبقى عصب اللحام اللي انت هتلحمه. وادي الكسر اللي فوق اللي احنا وريناهولكوا، بتقشر المعجون اللي عليه وبتنضف البلاستيك بحيث ان هو يبقى ايه الاكسدام بتاعك بس. بتسخنها لحد ما تجمر وتحمر، وبعد كده تقوم لازقها فين؟ في الاكسدام. بتمسكه، ده بيبقى العصب اللي بيمسك الاكسدام في بعضه، وبعد كده بتبرده بمية عادي. الاكسدام اللي احنا شغالين عليه ده اكسدام عربية تويوتا، بس بتبتدي تلزقه بدل ما تغير الاكسدام زي ما انتوا شايفين كده. بتعمل عصب للكسر اللي هو ايه عندك، يعني انت بتبتدي تعمل عصب للكسر بحيث ان هو يبقى ماسك في بعضه زيه زي الحتة اللي مكسرتش بالظبط. تبتدي تعمل عصب للايه للكسر بتاعك او الشرخ بتاعك. بعد كده دي حتة من اكسدام مكسور، او ممكن تجيب اي حتة بلاستيك. الحديدة دي طبعا بتسخنها، الحديدة دي بتبقى سخنة، يعني تجيب حتة حديدة سخنة مع حتة من اكسدام مكسور، وتبتدي تعمل زي ما انت شايف كده، بدل حيث انك انت تساوي البلاستيك ده على بعضه. تبتدي تحطها، وبالحديدة اللي في ايدك دي بتبقى سخنة تبتدي تلحم كله في قلب بعضه على العصب اللي انت عملته الاكسدام، اللي هو حتة الحديد اللي انت حطيتها في قلب الاكسدام، على كل حتة وعلى كل كسر. الحديد ده هو العصب، وده بتلحم عليه بحيث ان يبقى هو كله بلاستيك في قلب بعضه زي ما انت شايف كده. تيجي تقعد تسوي الاكسدام كله في بعضه. حاول تبقى ايدك خفيفة مع الحديدة دي، لانك انت بتحطها على النار، يعني انت بتحطها على النار وتبقى لحد ما تحمر برضه تشتغل بيها. فانت حاول تبقى ايدك خفيفة عليها بحيث ان هي ما تبوظش معاك شكل الاكسدام. وانت كده كده ما بتحاول ما يعني ما تحملش على الحتت السليمة. انت بتيجي على الحتة المكسورة تحط حتة من الحتة اللي كانت مكسورة معانا دي من الاكسدام، وتبتدي تشتغل عليه. ما لقيتش حتة بلاستيك كده، يعني تبتدي تحطه على الاكسدام. كل حتة احنا كانت مكسورة عصبناها بالسلك، وزي ما انتوا شايفين كده. وممكن تستخدم السلك اللي هو العادي اللي هو سلك الشبابيك، بس اللي هو التخين مكان السياخ دي. بس زي ما انتوا شايفين ادي شكل الاكسدام بعد ما اتلحم. وبعد كده هنرشه بسبراي اسود، هو كان لونه اسود. ممكن انت تمعجنه، انما احنا بنديله شكل مبدئي كده وخلاص. انما انت ممكن تمعجنه وتديله طبقة معجون والصنفرة وتشد. وادي شكل الاكسدام بعد ما خلص. اي نعم، هو الاكسدام مطلعش جديد، بس احسن بكتير من انك انت تبقى ماشي من غير اكسدام.